Bon تشوف اليوم بالك تقول مباراة اليوم تحضيرية كما نقولوا، ملي تشوف البداية شا وتشوف الماركاتو واش صرا، شو ما درنا ni préparation ni stage، كي début تاع ال championnat كي ماركاتو، هذه هي نهايتها. حنا كيما نقولوا حنا صافيين امام ربي، درنا اللي علينا، شمخناها تريكو. راك تشوف حتى راه باقي واحد 3 ماتش ولا رانا نجو نلعبوا. كاع الانسان اللي كانت نيته خاسرة ربي وكيل، هذا ما كاين راه فيها الدنيا هو اللي حاسب جميع الانسان غش في هذا كيما نقولوا هذه المدينة، parce que حنا جينا بنيتنا يعني فات سلكنا هذا العام غالب ماشي من غرضنا. تشوف ما كان حتى حاجة، ما كيما نقولوا الحمد لله. دروك كاين les joueurs جايين نعاونوهم في هاد les matchs باقيين، وهذا ما كان. الناس كاع على بالها العام الخاص، على بالها شحال صاري في غريزان، ما كان des salaires ni بالك. اليوم تشوف قلعنا 10 تاع الصباح جينا direct، تسمى باينة الناس كاع على بالهم شحال كاين. حنا نقولوا ربي وكيلهم وصحيح. ترمومتر HC 700 قياس دقيق لدرجة الحرارة وعلى بعد 10 سنتيمترات، يتميز بالدقة وسهولة الاستعمال. العلامة السويسرية، متوفر في جميع الصيدليات ومحلات بيع المستلزمات الطبية. DMCM المتخصص في استيراد المعدات والمستلزمات الطبية والموزع الحصري للمنتوجات الصحية لعلامة روزماكس السويسرية. للمزيد من المعلومات اتصل بالرقم التالي أو زر صفحتنا على الفيسبوك.